Au cours des derniers mois, la question de la leishmaniose cutanée a pris de plus en plus d'ampleur dans la région de Zagora, au sud du Maroc. La maladie a atteint des proportions inquiétantes d'où à Tinzouline et s'est par la suite propagée aux environs. On parle alors d'une épidémie. Les habitants évoquent un problème de santé publique. انا كانت فيها وحده 3 شهور ولا هكاك وحده خرجت وحده هكا في يديها كما قلت لك قلت لها شي حاجه وشو كدير هكا وهي بقات هكا صوبرات مثلا الدري هكا خرج فيها هذا خرج فيها الصغيره خرج فيها الصغيره هذه غير واحد شويه ولا كتكبر حتى ولا ولات الاخرين قلت لها الدراري اللي عندي والله احمد يبغي نشوفوا شي دواء يجيبوا لنا شي دواء شي حاجه اللي انت ما كتشوفوا الجمعه انت كتشوفها او جارك واش ندخل الاخر واش ما تعرفناش الشيء كاع فين جا انا كنديروا اللي قال لك كندير هادشي ديال الشيح كندير داك سميتو شنو ليه داك جابر تا هو تيبس شويه كندير داك كيضران. هاد المرض هذا ما عرفتش مشى تقاس، كنت جالس خرجوا فيا 2 حبات، مشيت عندهم انا للسبيطار عند بريش هنا، قال لي هاي الميكروب، عطاني واحد الفانيد وبوماده، قال لي تبعتهم مده شي 20 يوم، انا تناكلهم ما تيتزادوا، تيبرش ما والو، عاود رجعت عندهم قال لي خصك تدق ليبره، دقيت ليبره قالوا لي 2 مرات في السيمانه، تندق متبع معاها واخا تنتبع ديك البره والو، كدير لي حتى حاجه، كانت كضرني رجلات ولات جنبي تيضرني حتى تقول لي وحده في الجنب، ولات كضرني قطعتها، تمشي عندهم تيقول خصك تنقيها خصك تغسلها، ولا فيها انا كنقيوها تنغسلها متبع مع والو، لا ما تيعاديش. وما تيقول لك تيعادي على ديك الذبابه الرمليه بحال دابا كانت فيا انا وعضاتني ونقلات لواحد اخر تيعادي. La leishmaniose se transmet par la piqûre d'un phlébotome femelle infecté qui s'est nourri de sang sur un autre réservoir. Les amastigotes libérés par la cellulote dans l'intestin de l'insecte se transforment en promastigotes qui s'y multiplient et s'introduisent dans un nouvel hôte. 70 espèces animales dans l'être humain sont des réservoirs naturels des parasites du genre leishmanien. كانت حبيبه صغيره حمراء صغيره وناضت غادي قلت انا صحابي بحال الحبوب الصغير اللي كينوض فيها غادي وكتكبر حتى فاش بدات كتكبر عاد يلاه ديناها والناس عرفوا هذا المرض هذا. بوماده اللي كندير لهم صافي هي بوماده خديتها في الفارماسيان وبيتادين هو اللي كندير لهم ديناهم فاش جاو الطبيب ديناهم للطبيب. كاين في بنيزولي مشينا ليه وقال لك سير رجعنا بحالنا مشينا ضربنا 5 كيلومتر رجعنا بحالنا. علاش قال لك سير؟ ما كاينش طبيب. الفرملي ما كاينش. ايوا يعطيك ورقه يكتب زاكورا ما كاين ما تهضري في زاكورا ماشي زاكورا تما ما كاينش مع تهضري. مشيت عييت مشيت للفارماسيان قال لي خذ بوماده وسير دير بوماده. بقيت كديرهم دابا بوماده وجاو داك النهار ضربني واحد البره. ما كايناش شي عائله في وسط تنزولين، جماعه تنزولين، جماعه بوزروال، جماعه ولاد سليمان اللي ما فيهاش اصابتين 3 اصابات. عندنا على سبيل المثال مدرسه فرعيه مدرسيه كلها هي في امردول ونتحمل المسؤوليه، فيها ازيد من 90% ديال التلاميذ اللي فيها كلهم مصابين. واحد العدد اللي كيداوى قلب الشيح بالبزار، كان اللي يستعمل العسل، كان اللي يستعمل الخل البلدي، كان اللي كيستعمل كولغات، كان اللي كيستعمل، وبالتالي راه ما مشاتش الناس للسبيطارات باش تسجل فعلا وتعطيونا الاحصائيات الرسميه ديال العدد الحقيقي ديال المصابين. وهذا كنقولوا راه في ظل غياب العدد الكافي من الاطر الطبيه. ونأكد على واحد المساله اخرى، هو انه لا يوجد طبيب في المستوصف الموجود في تنزولين، ما فيش طبيب نهائيا. L'absence des médecins dans cette région se fait cruellement sentir parmi les habitants. Selon les chiffres de la délégation du ministère de la Santé, la commune rurale de Tinzouline, qui compte une population de plus de 15 000 habitants, ne possède qu'un seul centre de santé rural, qui est placé sous la responsabilité d'un seul médecin généraliste. مع كامل الأسف في غياب طبيبة الجلد اللي هي في زاكورا، واللي ما تتحضر لزاكورا إلا يومين في شهر، خلال شهر تأتي يوم الاثنين عبر الطائرة ولا تعمل يوم الاثنين
وتعمل يوم الثلاثاء والأربعاء، ثم تمتطي الطائرة يوم الخميس ولا نراها إلا بعد شهر. تنطالب إما بمستشفى عسكري، إما بتعيين أطقم طبية من وزارة الصحة. Le personnel médical est en sous-effectif. Lors de notre visite, nous avions rencontré une première caravane médicale composée d'une équipe de 4 infirmiers. Aucun dermatologue ne s'est présenté sur les lieux. الهدف من هذه الحمله هو ان العلاج ديال الحالات، كاين الحالات اللي ديجا يعني تونغيجيسترا، وكاين قدام، وكاين حالات اللي هما جداد يعني الله اول مره كيتلقاو العلاج. اضافه الى العلاج، الهدف من هذا سميتو هو انك توعيه ديال الناس والتحسيس ديال الناس بخطوره المرض وكيفيه الحد من هذا سميتو من المرض. اذا عاوتاني عدات هذا الانسان اللي هو هاز الطفيلي، غادي تاخذ ثاني الطفيليات غيتكاثروا في الجهاز الهضمي ديالها وعاوتاني غتمشي تقرص. Pour sensibiliser la population sur la maladie, sur les méthodes de prévention, de traitement et de lutte contre ces vecteurs, les autorités locales ont organisé une rencontre de communication et de sensibilisation. ولكن هذه الأدوية كاين وباء ناتج عن عدة عوامل، من بينها المناخية. طبعا الشتاء هذا العام ما كايناش، الفر اللي تتسمى الفر الغابوي تكاثر، الناموس اللي تنقلوا من الفار تكاثر، سي نورمال يكون هذا المرض. طبعا منطقه هي منطقه كجميع المناطق ديال العالم، الا شفتي العالم كامل وخاصه الدول اللي شويه كان لها هشاشه وهذاك الشيء، راه فيها الليشمانيا، لا في افريقيا ولا في امريكا ولا في باستثناء استراليا بوحدها اللي ما فيهاش الليشمانيا. بالنسبه لمجهودات وزاره الصحه هي ان توفير الدواء اللي هو كاين على شكل حقن كيتحقن في المحيط ديال دوك الحبوبات من مره الى مرتين في الاسبوع مده شهر او شهر ونصف حتى تبرى تماما. هاد الادويه متوفره بالمجان، وهذا الحقن كتقوم به الممرضين والممرضات بالمراكز الصحيه. خص تكاتف الجهود ديال الجماعات الترابيه، القيادات، الجمعيات المدنيه والساكنه لرصد البؤر السوداء، يعني اللي فيها الاوساخ والازبال، جمعها، طمرها، دفنها، او يعني زعما الحرق ديالها. يجب جمع وقتل الكلاب الضاله لان كتبقى ان ريزيرفوار هازه للطفيلي، ويجب ايضا ايجاد حلول بالنسبه لتكاثر الفئران. كانت هناك لقاءات تحسيسيه مع الساكنه وتم الحديث على هذا المرض هذا والتعريف به والخطوره ديالو، وكذلك تم رفع توصيات اهمها هو توفير موارد بشريه بالمركز، ونادينا صراحه برفع الاقصاء والتهميش على المنطقه، لان ملي غادي نقولوا خاص الناس يمشيو للمركز اش غيلقاو الناس في هذا المركز. هذا هو الاشكال اللي مطروح، ومازال الناس دابا كيردوا هذه العباره ديال راه الناس ما كيمشيوش يداووا في المركز. ولكن علاش الناس ما كيمشيوش يداووا في المركز؟ خاص يكون الموارد البشريه اللي غتستقبل هاد الناس هادو وغتحسهم، وما نجلسوش تيوقع الفاس في الراس. Selon l'Organisation mondiale de la santé, la maladie touche principalement les populations les plus pauvres du monde. Elle est associée à la malnutrition, au déplacement de population, aux mauvaises conditions de logement, au système immunitaire fragilisé et au manque de ressources. Il y aurait chaque année entre 700 000 et 1 million de nouveaux cas et entre 20 000 et 30 000 décès. تيقولك شينا مسوقين كتعدك من الصيف تتكون على حسب 4 شهور ولا سميتو عاد فين تتكون ديك الحبوبات. وشنو درتي دابا على الحبوبه؟ خليتيها هاد ندير لها الدواء. شنو الدواء اللي كديري لها؟ بوماده صفراء وبيتادين. المرض بدا بهذه الحاله هذه كما كتشوفوا، بدا عباره عن واحد كتكون حبه ومن بعد كتزيد توسع. الطالب الاولى هي يوفروا لنا العلاج، كاينه مجموعه راه مئات ديال الناس مصابين بهذا المرض في هذه المنطقه هذه. ماشي في هذه الجماعه، الجماعتين، كاينه جماعه بوزرول وجماعه تنزولين. كاين العديد من الحالات اللي اكثر من هذه، ما هذه راه شويه. كاين الناس اللي جالسين كاع ما قدروش يتحركوا. Les habitants de la région de Dera'at Filat demandent une vraie mobilisation du gouvernement et l'implication de tous les départements concernés. وزارة الصحة من أجل
الكشف وعلاج المرضى والتحسيس بالمخاطر ديالو وبالاهميه ديالو بالنظافه للتفاديه. ونقول وزاره الفلاحه لتحضير الحبوب السامه للقضاء النهائي على الفئران والجرذان في الجحور ديالها. ووزاره الداخليه لتعبئ جميع مستخدمي واعوان السلطه ومستخدمي الجماعات المحليه للقضاء على كل الاماكن ديال التلوث. الحلول اللي عطوها وهي الحلول ديال المكاتب المكيفه، او بالاحرى بعض الحلول هكا اللي اصلاحيه اللي من باب در الرمد في العيون. من بينها مثلا كان الحديث على معالجه ديال المشكله هكذا، معالجه بيولوجيه، وكاننا كيدرسونا في القسم الرابع او في القسم الخامس. اليوم ما احتجناش هذيك الحلول ديال الاستيطان ديال الثعلب البري، او القضاء مثلا على الكلاب الضاله، من اجل باش يستمر التكاثر ديال القط حتى هو اللي غادي ياكل لنا هذه الطبه هذه اللي دايره المشكل. هادو راه دروس ديال الابتدائي ودروس ديال المكاتب المكيفه ودروس اصلاحيه لا تساوي ولا تسمن ولا تغني من جوع. اليوم الناس خاصهم فعل ميداني، والفعل الميداني كيتجسد في مستشفى ميداني لمحاربه هذه الآفة. Pendant longtemps, l'importance de la leishmaniose sur le plan de la santé publique a été largement sous-estimée. Les pics épidémiques de cette maladie sont enregistrés tous les 5 à 6 ans. La population revendique des plans de lutte tangibles.